الو، منو؟ اقول لك سمعت بيك طاقك الفقر. ايوه، ليش؟ حبيت اساعدك، تعال الشارع جاسمية وانا اقول لك. يلا خل اروح له. شو يريد؟ شو ما تريد طاقني الفقر؟ هنا شو بالله حتى البايسكل باقينه. انا بعته، اشتريت بيه بيض الصبح. حتى ما عادي شلون امشي؟ اسمع جويسم، احنا خبرناك، اريدك تصير ويانا، عندنا محاولات تفجير. انت احنا ارهابية استوك تدري؟ هلا شلون صار؟ هذا يطق الفقر يجي صار بيه. اي جويسم، انت مو محتاج فلوس؟ احنا نلبي لك هالطلب، بس نريدك تسوي لنا الشغل. اسكت اسكت، هذا شرطة، اسكت. يلا جويسم، اشتغل شغلك. شوف الوقت شلون خلاني محتاجكم، الدنيا غدارة. ذول يريدون نصر ارهاب وياهم شلون بيه؟ بس ما قالوا لي نفجر جماعة سعدون قطية. بس يلا خلينا نشتغل. شو نسوي؟ جويسم جويسم، احنا مثل ما اتفقنا وياك، اعطيناك ذني فخخ السيارة. عافية. ايه لا صيح. ايه يلا كافية. يوه اي هاي صايرة عركة هنا بصفي. وينكم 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 وينكم؟ ذولا هنا. جيتكم جيتكم. وينك ذولا بعيدين؟ دير بالك دير بالك يا ابو الخروف. شجوك؟ هلا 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 هلا. عنسو. شلونكم اخوان؟ طقوا طقوا طقوا. bye bye. اويلي اخ ولا كذا. تعال يمي. ولك شوف الفلوس شوف الفلوس. زين زين الشغل ماشي. تعال ابن الشايب. اي وين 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 هم ذول الارهابيه؟ وين؟ شات توحد. ايش في هذا؟ اخ هذا شيء يوجعني. اي طلقه هاي. يلا يلا هنا. شو صار؟ اخ بوي راسي. شنو هاي؟ بعد بك حس. عجيب. جويسم يلا التفجير الثاني بساعة، حضر امورك. يلا فخخ لك سيارة. بعد خلينا نشتغل شغلنا. بعد اكو شي ما سويناه. هتيجي هتيجي هتيجي. ايه جويسم الشغلة الثانية شنو هي؟ اكو مجمع اريدك تروح تذب السيارة بيه. يا ستار مجمع شنو هاي نوب؟ اي هاي خالي الفقر هيك كل شي يسوي. اقول لك شوف هلا ما عندك اقساط ما اسوي هذا شغلك لا تموت. وانت لا تسوون هيك شي، ترى هاي لعبة مو تروح تقلدولي. يلا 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 رايح رايح للمجمع. دير بالك. وين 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 نروح؟ شنو السالفة؟ ايه هنا يمك. يلا اطبق السيارة بالشارع. اطبق السيارة بالشارع. ايه يلا اشرد. يابا بعد شو تريد؟ يلا.